اغلب المدارس السعودية يستخدمون هاي الجنطه، هاي الجنطه خاصة بالطلبه السعوديه. عماد، افتح لي اياها، خلينا نشوفكم. طبعا دولة السعودية يستخدمون هاي الجنطه، خلينا نشرح لكم شنو التفاصيل مالتها وليش يستخدمونها. ليش؟ لان جنطه اصليه، جنطه ماركه. بس باعوا الاشكال، زنجيل الاول والثاني والثالث، وهاي الميداليه وهاي الجيب الاول. باع الزنجيل، تفتحها شنو تلقى بداخلها؟ تلقى بيها الحافظة مالتها. بس باعلي باعلي باعلي، تفتح الحافظة شنو تلقى؟ بس باعلي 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 الجمال، باع الجمال. تلقى حافظه الطعام وتلقى المطاره، صح المطاره صغيرونه بس هي فيكه. وبعد شنو عندنا؟ وعندنا المحفظة مالتها. بس باعوا لي، خمس قطع بسعر الجمله، الله وكيلكم ماكو جمال جنطه بعد. وياي خلينا نفتح لكم الجنطه الولاديه واشوفكم الاشكال مالتها. بس باعوا لي الجنطه الولاديه، يا يستاهل يستاهل حميد، يستاهل هاي الجنطه. بس باعوا لي الجمال مال هاي الجنطه. الجنطه تجي جيب الاول، جيب الثاني، وجيب الثالث. بس باعوا القاعدة مالتها، جنطه الا تموت. باعوا التفاصيل مالتها، شنو راح يجي بداخلها؟ بس باعوا، راح تجي بداخلها هاي الحافظه. نفتح الحافظه، بس باع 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 وياي، باع وياي، ركز وياي. ايش تجي الحافظه؟ تجي اياها حافظه الطعام، وتجي اياها المطاره مالتها، وبعد شنو يجي اياها؟ راح تجي اياها هاي المحفظة مالتها. كل هذا وبسعر الجمله.